الوغ دابا عندنا الانتيغرال اي 8. الانتيغرال ديال سينيس اكس سيغ 1 بليس كوسينيس كاري دو اكس دي دو اكس. هاد الانتيغرال سي ان انتيغرال انديفيني معطاونا والو عليه. مزيان. دونك انا الهدف ديالي شنو هو الانتيغرال ديال اف دو اكس دي دو اكس كتبو على شكل الانتيغرال ديال جي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس. مزيان. خاصني نلقى جي ديال في دو اكس وفي بريم دو اكس. الوغ لا جيت نشوف انا مزيان في هاد الانتيغرال اش تلقى بان 1 بليس كوسينيس كاري دو اكس اللي خلق لي المشكل هو كوسينيس، ولا ديريفيت الكوسينيس عطيني موان سينيس. ها هي موان ها السينيس خاصها واحد الموان. دونك هادي سونو غيان كو ناقص واحد، وهنا غتجيك ناقص سينيس اكس، هاد ناقص مع ناقص، وغتجيني هنايا هي 1 بليس كوسينيس كاري دو اكس وهنا دي دو اكس. مزيان. دونك شونجمون دو فاريابل غناخد شنو هو؟ غناخد بان شونجمون دو فاريابل هو في دو اكس يقال كوسينيس دو اكس، ولا ديري باش عطيني موان سينيس دو اكس يخرج الانتيغرال ساهل. دونك شونجمون دو فاريابل غناخد في دو اكس يقال كوسينيس اكس. مزيان. دونك لا ديريفيت في بريم دو اكس غتعطيني ديريفيت ديال كوسينيس هي موان سينيس دو اكس هي اللي عندي هنا. مزيان. في دو اكس كونتيني دونك دو كلاس سي زيرو، دونك في دو كلاس سي زيرو. في بريم دو اكس اكزيست ها هي كونتيني دونك دو كلاس سي ان، دونك في دو كلاس سي ان. مزيان. دونك كوسينيس دو اكس اسكو كوسينيس سي فونكسيون ستريكتومون مونوطون؟ ما عطانيش الانترفال. انا عارف كوسينيس داير كوم سا بيريوديك ندير كوم سا تيبقى يتعاود يدير كوم سا. دونك هنا كاينه لا فالور موان زان، هنا كاينه لا فالور ان. الوغ ندير كوم سا مازال تيبقى يتعاود عاوتاني طالع. هاد هنايا دي كرواسونج وهنا كرواسونج، هنا دي كرواسونج هنا كرواسونج، دونك ني كرواسونج ني دي كرواسونج، ولكن انا باين لي بانه هو الشونجمون فاريابل خاصني ندير. الوغ هنا يفو بريسيزي الانترفال في الديبار. حنا معطاوناش هما الانترفال. هنا فين تيكون ليكزيرسي تيقول لك بريسيزي الانترفال دي جي، يعني انت خاصك تعطي الانترفال، يعني خاصني نعرف انا الانترفال اللي خاصني نخدم عليه واش هذا ولا هذا. دونك انا غندير لهم الانترفال اللي غتكون فيه فونكسيون كرواسونج والانترفال اللي غتكون فيه فونكسيون دي كرواسونج. فين غتكون الكوسينيس دي كرواسونج؟ غتكون هنايا، غتكون من هنا حتى لهنا تكون دي كرواسونج. ها هي دي كرواسونج لا فونكسيون تكون دي كرواسونج. فين تاني الكوسينيس والسينيس سون دي فونكسيون بيريوديك بيريود دو. دونك هذا تعاود من هنا غتعاود تاني هنا. ها هي دي كرواسونج تاني، ها هي دي كرواسونج، ها هي تاني دي كرواسونج، وغتبقى تعاود دي كرواسونج دي كرواسونج دي كرواسونج دي كرواسونج دي كرواسونج. دونك هاد الانترفال نقدر نخدم فيه مزيان، ونقدر نخدم حتى في هاد الانترفال. ها هي فيه كرواسونج، حيت هما البروبليم n'ont pas précisé l'intervalle ديتي. ها هي تاني وها هو تاني وها هو جاي تاني. دونك خاصني نعرف الانترفال، يا صبغا نخدم في هاد الانترفال يا صبغا نخدم في هاد الانترفال. مزيان. الوغ نختارو البروميير انترفال. دابا نخدم في هاد الكراف ديالو. هاد الكراف ديالو الانترفال ديالو شنو هو؟ الانترفال اللي غيعطيني هاد لي فالور شنو هو هنا كاين زيرو، وهنا كاين بي سيغ دو، وهنا كاين بي، وهنا كاين 3 بي سيغ دو، تنزيد بالبي سيغ دو بي سيغ دو بي سيغ دو، وهنا كاين 2 بي، وهنا كاين 2 بي بليس بي سيغ دو هي 5 بي سيغ دو، وهنا كاين تاني هنايا بي، هنا 2 بي، هنا 3 بي، هنا تاني اش كاين هنا زيرو، هنا كاين موان بي سيغ دو، وهنا كاين موان بي، وهنا كاين موان 3 بي سيغ دو 3 بي سيغ دو، وهنا كاين هاد لو بوان اسوسي ديالها شناهي موان 2 بي. الوغ الا جيت انا نشوف هاد الكراف اللي فيه الفونكسيون كيدايره كرواسونج. دونك هنا شنو هو هاد الانترفال اللي فيه هاد الفونكسيون كرواسونج هو موان بي زيرو. الانترفال الاخر شنو هو بي 2 بي. شنو الانترفال الاخر؟ هي 3 بي. فين غادي هنا 3 بي كاينه هنايا هنا كاينه 3 بي زيد بي سيغ دو هي 5 بي 7 بي سيغ دو، وهنا اش كاينه 4 بي. ها هي 4 بي. وميم شوز هنايا حتى هنا كاين في هاد الجهه حتى هي كاينه. دونك الانترفال شنو هو؟ الا جيت نشوف مزيان راه سون غيان كو
هنايا موان بي، هنا بي، هنا 3 بي. يعني هو شوف هنا داز من بي حتى 3 بي، يعني اش درت؟ يعني بي بليس 2 بي سا مارش. وهنايا من موان بي كيفاش دزت؟ دزت 3 بي هي موان بي بليس 4 بي، دونك الانترفال سو ني ريان كو بي بليس 2 كا بي. وهنايا زيرو عطاتني 2 بي، وهنايا زيرو عطاتني 4 بي. هنايا سو ني ريان كو، هنا موان بي راني نسيت موان، سو ني ريان كو 2 كا بي. تير كو هنا كا فين كاينه؟ كا ابارتيان ها زيرو. ها انت عطيت كا زيرو غتعطيني زيرو هاد البلاصه، ها هي. عطيت كا زيرو غتعطيني موان بي، ها هي. عطيت كا واحد غتعطيني 2 بي، ها هي. عطيت كا واحد هنا غتجيني 2 بي ناقص بي هي بي، ها هي. عطيت كا جوج غتعطيني هنايا هي 4 بي، عطيت كا هنا جوج غتعطيني 4 بي ناقص بي هي 3 بي، وهي غادي. عطيت كا 3 عطيت كا واحد. دونك هذا هو الانترفال. دونك يا سوا ناخذ هاد الانترفال اللي غيعطيني هاد الجراف كوم سا، يا سوا ناخذ الانترفال اللي يعطيني هاد الجراف كوم سا. نبدا بهادي، هذا هو الاول، هذا لونسومبل اللي غيعطيني هاد الجراف، يعطينا لا فونكسيون كي دايره كرواسونج. دابا غنشوف لونسومبل اللي غيعطينا لا فونكسيون دي كرواسونج. دي كرواسونج فين؟ شو هنايا عندي موان 2 بي، واش عندي هنايا؟ عندي موان بي، ولا عندي عاوتاني هنايا زيرو، عندي هنا بي، ولاش عندي هنايا عاوتاني عندي 2 بي، واش عندي هنايا؟ عندي 3 بي. دونك اللي جيت نشوف عندي زيرو بي، زيرو باش ولات 2 بي زدت عليا 2 بي، و موان 2 بي باش ولات 2 بي زدت عليها 4 بي. دونك الانترفال سو ريان كو زيرو زائد صفر زائد 2 كا بي. وهنا اش كاين؟ هنايا بي شناهي؟ ولات 3 بي، يعني بي زائد 2 كا بي. نتوما تناخد هاد الانترفال و تنبقى نعاود فيه، تنزيد ليه دو حيت الكوسينيس دو بيريود 2 بي، تنبقى نزيد ليه 2 بي، ها هي بي زائد 2 بي، هنا زيرو زائد 2 بي. وباش نبقى نفاغي في ديك 2 بي تنحط لها كا، يعني 2 كا بي، يعني زيرو زائد 2 كا بي و بي زائد 2 كا بي. هادشي درت انا تاني، ها نتوما عندي هنايا موان بي زيرو، زيرو زائد 2 كا بي و موان بي زائد 2 كا بي. دونك هادي هي زيرو زائد 2 كا بي و بي زائد 2 كا بي، يعني تير كو كا ابارتيان ا زد. ها هو لونسومبل نعاود نكتبو، هو 2 كا بي، وهنايا غتجيني هي بي زائد 2 كا بي تير كو كا ابارتيان ا زد. دونك هذا هو الانترفال. يا سوا نكون خدام في هذا يعطيني لا فونكسيون اي دي كرواسونج، يا نكون خدام في هذا يعطيني لا فونكسيون اي كرواسونج. اللي بغا يدابا انا، هذا غيعطيني لا فونكسيون اي كرواسونج، يعطيني هذا غيعطيني الجراف الزرق، وهذا غيعطيني الجراف الاحمر. هذا غيعطيني بان الفونكسيون اي دي كرواسونج، وهذا غيعطيني بان الفونكسيون كرواسونج. انا غنكتبها ليه هنا، نقول ليه يا سوا خدام في هذا يا سوا خدام في هذا. غنكتب ليه كالكو سوا اكس ابارتيان، هذه باش تلقى في التمارين بريسيزي الانترفال، كالكو سوا اكس ابارتيان. ناخذ هذا الانترفال الاول، ناخذ موان بي بليس 2 كا بي، هنا بي بليس 2 كا بي. هذا الانترفال الاول كالكو كا ابارتيان ا زد. ولا نقول لي يا سوا نخدم في هذا يا سوا نخدم في هذا، الا خدمت في الاول هذا غتكون لا فونكسيون كرواسونج، لا خدمت في الثاني في هذا غتكون لا فونكسيون دي كرواسونج. ولا كالكو سوا اكس ابارتيان الانترفال الثاني هو 2 كا بي 2 كا بي، ولا بي زائد 2 كا بي تير كو كا ابارتيان ا زد. هنا الصعوبة فين كاينة؟ كاينة في هاد الانترفال بريسيزي الانترفال. اما الانتجرال هنا الصعوبة فين كاينة بريسيزي الانترفال. اما الانتجرال ساهل صافي، عندي في دو اكس في بريم دو اكس هي موان سينيس اكس، غنجي ديريكتومون هنا ندير اون بوز يكغيك ايكال كوسينيس دو اكس. اول ايطاب يكغيك ايكال في دو اكس، في دو اكس كوسينيس اكس. ثاني ايطاب تندير دي دو يكغيك تتساوي تندير دي دو اكس، ديريف ديال كوسينيس هي موان سينيس اكس. الوغ هادي تاني ايطاب مهمة، تنجي تندير ايويت ديالي تتساوي هي الانتجرال هي ناقص واحد فيما بالي كوسينيس نعوضو بايكغيك، دونك هي ان بليس ايكغيك كاري و موان سينيس اكس دي دو اكس نو كدير ايكغيك. شنو هي البريميتيف ديال ان سيغ ان بليس ايكغيك كاري؟ دونك نخرج واحد. شنو هي البريميتيف ديال ان سيغ ان بليس ايكغيك كاري دي دو ايكغيك؟ هادي ارك طونجون ديال ايكغيك، دونك سو ريان كو ارك طونجون ديال ايكغيك زائد كونستانس ياك. و إيكغيك خاصني نستعمل شي جوج فاريابل دو فوا باش نمشي باش نرجع. إيكغيك شنو هي؟ إيكغيك هي كوسينيس إكس، دونك سمعنا كو الأرك طونجونت ديال كوسينيس إكس زائد كونستانس. دونك هذا هو الانتجرال ديالي.
الصعوبة فين كانت في بريسيزي الانترفال. دونك كيفاش خاصني نلقى الانترفال اللي فيه الفونكسيون كرواسونج واللي فيه الفونكسيون تكون ستريكت مونوطون، يا سوا كرواسونج يا سوا ديكرواسونج. يعني قلت لي هنا يا سوا نكون خدام في هذا يا سوا نكون خدام في هذا. الا كنت خدام في هذا راه الفونكسيون ستريكتومون، ولا كنت خدام في الاول لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونج، الا كنت خدام في الثاني لا فونكسيون ستريكتومون ديكرواسونج. Alors, pour l'intégrale de racine tangente de x sur sinus de x dx, quel que soit dx, quel que soit x, appartient kp pi sur 2 plus kp, l'intervalle ouvert kp pi sur 2 plus kp tel que k appartient à z. دابا هنا معطاوني لونسومبل، يعني مقاد داكشي خاص يكون طونجونج بوزيتيف. حنا قلنا الطونجونج بانه ديفيني في الانترفال موان بي سور 2، وديفيني في الانترفال قلنا بان الطونجونج ديفيني في الانترفال اللي كوم سا، ديفيني في الانترفال قلنا هنا موان بي سور 2، وقلنا هنا بي سور 2، هنايا كروا وهنا كرواسونج، ولكن هنا سالب نيجاتيف. هاي لي فالور نيجاتيف، هنا لي فالور كيدايرين بوزيتيف. صافي حنا خاص يكون طونجونت بوزيتيف، يعني غير في هاد الانترفال في 0 بي سور 2 ويبقى يتعاود. يعني هاد البارتي ما ناخدوهاش، ناخدو غير هاد البارتي، يعني من هنا ويتعاود. هنا 0 بي سور 2، هنا غتجيني عاوتاني بي 3 بي سور 2. هنا اللي جيت تشوف ها هي هما حيدو البارتي السالبه، خلاو غير البارتي الموجبه. دونك البارتي الا خدت كابي بي سور 2 كابي بي سور 2 زائد كابي تعطينا البارتي الموجبه. خدت عاوتاني الانترفال عطيت لك 0 تعطيني 0 بي سور 2، ها هي. عطيت لك 1 عطيني بي 3 بي سور 2، ها هي وهي غادا. والسينيس خاصو سينيس 2 زيكس خاص تكون ديفيرون دو 0. سينيس 2 زيكس خاصها تكون ديفيرون دو 0، يعني 2 زيكس ديفيرون ديال شنو تكافئ ان 2 زيكس ديفيرون ديال شنو. السينيس فين تيساوي 0 عندي سينيس، عندي هنايا عندي سينيس يساوي في هاد لو بوين 0 في هاد لو بوين 0 تبقى تعاود. هادي شنو هي 0 وهادي هي بي وتبقى تعاود 2 بي 3 بي وتبقى تعاود. يعني سينيس فين تيساوي 0 يعني 2 زيكس خاصها تكون ديفيرون ديال هاد لو بوين هاد لو بوين هاد لو بوين هي تعاود. يعني كابي سي كا ايكال 0 هي 0، يعني ديفيرون دو كابي. يعني سي كا ايكال 0 هي 0، سي كا ايكال 1 هي بي، سي كا ايكال 2 هي 2 بي. يعني تكافئ بان اكس ديفيرون ديال شنو ديال كا سور 2 فوا بي. ولا نكتبها على شكل تكافئ بان اكس ديفيرون ديال كا فوا بي سور 2. سي كا ايكال 0 شنو سي كا ايكال 0 هي 0، يعني اكس ديفيرون دو 0. ها هي داخله هنا حيت عطاونا الانترفال اوفير، يعني 0 ما داخلش. ها هي 0 ما داخلاش. سي كا ايكال 1 غتجيني بي سور 2. ها هي كا ايكال هنايا عطيت كا ايكال 0 غتجيني بي سور 2. سي يعني بي سور 2 هي ما داخلاش الانترفال اوفير. سي كا ايكال 2 غتجيني بي، هنايا بي فين جات؟ ها هي سي كا ايكال 1 غتجيني هنايا بي ما داخلاش. فهمتوني؟ يعني هاد لي بوين تيجيو في الجناب ديال الانترفال، تيجيو في الجناب ديال الانترفال. سو مره تيجيو هنا مره هنا مره تيجيو هنا مره تيجيو هنا. واصلا في هاد لونسومبل ما كاينينش هاد لو بوين، يعني انا مهني. يعني هذا هو الدومين دي ديفينيسيون ديال غاسين ديال طونجونت اكس سيغ سينيس 2 اكس. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون. الوغ دابا انا خاصني نحسب هاد الانتيغرال. هما سهلوا عليا عطاوني كلشي، عطاوني انترفال مقاد، من خاصني نحسب هاد الانتيغرال. الوغ انا عارف واحد الحاجه، انا بعدا عارف بان قبل ما نحاول نكتب الانتيغرال ديال اف دو اكس علاش كان انتيغرال جي دو اكس وداكشي، انا عارف واحد الحاجه، عارف سينيس ديال 2 زيكس تساوي هي سينيس هي 2 سينيس 2 اكس فوا كوسينيس 2 اكس. هذه اول حاجه. غنشد دابا نعوض سينيس 2 اكس باغ 2 سينيس 2 اكس كوس. اول حاجه غندير دونك تساوي الانتيغرال ديال غاسين ديال جي 2 اكس سيغ 2 سينيس اكس فوا كوسينيس اكس دي 2 اكس. مزيان. ثاني حاجه عندي سين كوس طونجونت، ونعرف بين طونجونت جامع ما بين سين كوس. الو نقلب على الطونجونت، نقسم هنايا على كوسينيس، ها هي، ونضرب في كوسينيس هنا، يعني تولي كوسينيس كاري. مزيان. دونك ديجا تولي الانتيغرال ديال غاسين طونجونت دو اكس، وهنا غتولي هي 2 سينيس سيغ كوسينيس هنايا هي طونجونت دو اكس، وهنايا كوسينيس كاري. انا عارف بان 1 على كوسينيس كاري دو اكس تساوي هي 1 زائد طونجونت كاري دو اكس. ياك مزيان. دونك هادي 1 سيغ كوسينيس كاري هي 1 سيغ كوسينيس كاري دو اكس دي دو اكس. 1 سيغ كوسينيس كاري سينو غير كو 1 بليس طونجونت كاري، دونك غنعوضها. دونك هادي سينو غير كو انتيغرال غاسين ديال طونجونت اكس مع غاسين غتبقى هي 1 سيغ 2 غاسين ديال طونجونت اكس. ها هي. و 1 سيغ كوسينيس كاري تتساوي 1 بليس طونجونت بليس طونجونت كاري ديال اكس دي دو اكس. وهنا غيبان ليا الشونجمون دو فاريابل. انا باغي نكتب
الدالة ديالي اف دو اكس دي دو اكس على شكل انتغرال ديال جي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس. الوغ دابا كلشي بان ليا. هاتي ان بليس طونجونت كاري ديالها شناهي؟ هي الطونجونت، لا ديريفي ديال الطونجونت تعطيني ان بليس طونجونت كاري، وهاد الطونجونت كاينه. صافي دابا اون بوز في دو اكس تتساوي الطونجونت دو اكس. تاني حاجه من غادي نجي نشوف في بريم دو اكس اش غتعطيني ان بليس طونجونت كاري. طونجونت فونكسيون كي دايره كونتيني، دونك هو هادي ان بليس طونجونت كاري سي فونكسيون تاهي كونتيني و اكزيست دونك طون في دو كلاس سي ان. طونجونت فونكسيون كرواسونت دونك دو كلاس سي ان اي ستريكتومون دونك في دو كلاس سي ان اي هي براسها هاد في دو كلاس سي ان يعني الفونكسيون اي ستريكتومون كرواسونت سا مارش لا فونكسيون. سينون حيت الاقواس غنقول في دو كلاس سي ان اي ستريكتومون كرواسونت يعني اي هادي. لما درتش اقواس غادي نكتب هذيك سا مارش. دونك تتفيريفي لي دو شو ستريكتومون مونوطون اي دو كلاس سي ان دونك سا مارش. ناخد في دو اكس طونجونت اكس سا مارش. الوغ اون بوز في دو اكس كتبتها اون بوز في دو اكس في دو اكس شنو هي ايكغيك دونك ايكغيك تساوي في دو اكس تساوي شنو طونجونت دو اكس. مزيان هادي مكايناش. هادي اول ايطاب مهمه. تاني ايطاب تندير دي دو ايكغيك هنا تتساوي تنكتب دي دو اكس هنا ودير ديال الطونجونسيه ان بليس طونجونت كاري دو اكس. ما عنديش تروازيام ايطاب علاش ما عنديش لي بور دونك غنجي ديريكتومون اي تتساوي هي الانتغرال هي 1 سيغ 2 فيما يبان لي طونجونت اكس نغومبلاسي بار ايكغيك دونك 1 غاسين ايكغيك وهنايا 1 سيغ كوسينس كاري دو اكس ولا 1 بليس طونجونت كاري دو اكس غير كدير لي ايكغيك. اول انتغرال يخرج ساهل 1 سيغ 2 غاسين ايكغيك. شنو هي لا ديريفي ديال غاسين ايكغيك؟ هي 1 سيغ 2 غاسين ايكغيك. ها هي دونك هادي شنو هي غاسين ايكغيك زائد كونستونت. دونك انا خاصني نستعمل الشونجمون فاريابل دو فوا باش نمشي باش نرجع دونك ايكغيك تساوي طونجونت اكس دونك هادي تساوي شنو هي كو غاسين ديال طونجونت دو اكس زائد كونستونت. دونك هذا هو الانتغرال ديالي.